اللي يحبوا القارص على بالي راح تعجبكم هذه الوصفه. تيراميسو الليمون بزاف بنين، بكريمه خفيفة منعشه وغير بمكونات اقتصادية وتوجد في 10 دقائق. نبداو بكريمه الليمون. في طاوه حطيت زوج حبات بيض يكونوا كبار، زدت عليهم نص كاس سكر، نخلطهم مليح حتى يذوب السكر، ونزيد عليهم نص كاس عصير الليمون، نخلطهم مليح ونحطهم فوق نار ديله ونبقاو مع التحريك المستمر حتى تعقد. بعدها نزيدو عليها مغرف صغيرة من الزبدة، نخلطوها مليح. بعدها نصفيو الكريمة في الصفايه بهذه الطريقة ونغطيوها papier film ونخليوها تبرد لنا مليح. نروح نوجدو الكريمة اللي فيها زوج كيسان شونتيي، زدت عليها كاس ونص حليب يكون بارد، نضربوها مليح بال batteur حتى يتضاعف حجمها وتولي لكم بهذا القوام. زدت عليها زوج علب فرماج امير ولا petit suisse كيما تحبوا، نعاود نضربها مليح ونزيدو ليهم زوج مغارف كبار من كريمة الليمون. بعد ما تكون بردت نضربها مليح بال batteur وهكا تكون الكريمة تاعنا وجدت. بعدها نجيبو les boudoirs ونغطوهم في الحليب، ما تغطوهمش بزاف، ونحطوهم في ال cerceau اللي قطر تاعو 20 على 20. نعاودو نحطو طبقه من الكريمة نليسيوها مليح، بعدها نزيدو طبقه من les boudoirs وطبقه من الكريمة نليسيوها مليح وندخلوها لل congélateur تبرد على الاقل 10 دقائق. بعد ما تبرد مليح نحطو عليها كريمة ليمون، بعد ما تكون بردت نليسيوها مليح وندخلوها للفريجيدير تبرد نص ساعة. بعد ما تبرد نحيو لها ال cerceau بهذه الطريقة، وزينتها من فوق بالشونتيي اللي كانت بقات لي، والتزيين يكون اختياري، وهكا تكون وجدت وبصحتكم. في وصفات اخرى ان شاء الله.